بهضمته وعفويته قدر يوصل لقلوب الكثير من الناس وقدر يصنع بصمته الخاصة. الشاب اللبناني المهضوم علي اتحاد، أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا فيك. بس والله بوجودكم هاي خبرية عقلوب الكل مشكلة. أنا خطابط هلا ما بقى في قلوب بتحس حالك يعني ما كثير واصل لجمهور كبير ولا؟ لا واصل، بس أنت فات عقلوب الناس. هلا مشكلة، في وحدة أخذت لي قلبي. يعني هلا بدها تقعد هي. إيه أو سوري وصل لقلوب وحدة، وصل لقلب وحدة بس. علي عرفني مين هو يا علي اتحاد؟ كيف بلش؟ أنا علي اتحاد خريج الجامعة اللبنانية قسم المسرح بكلية الفنون الجميلة والعمارة، وأنا ممثل مسرحي. قبل المسرح بلشت بالسوشيال ميديا، بالفيسبوك كان في اكونت، ما كانت هالقد منتشرة السوشيال ميديا، والعالم تحسني انه مهضوم قريب منا، يعني حتى رفقاتي انه نزل فيديوهات لانه بتضحكنا والى اخره. انت بطبيعتك هيك بطبيعتي ايه بنشر هذا الجو، مثل ما انت بالبيت يعني بدون اي تصنع ولا ايه؟ ما في تصنع، لانه قلت لهم انه هذا خلقت بهيدي الجو السوشيال ميديا. اذا ابعد من هيك بنروح لفلسفه وطق حنك، والناس قرفت من الفلسفه والطق حنك، بدها شيء بيشبه يومياتها، بيشبه حقيقتها. علي انا على طول عم شوفك يعني افكار متجدده، من وين عم تجيب افكارك البسيطه الحلوه؟ لانه حياتنا متجدده. انا بقول لهم الانسان كل نهار مش عم اذا بيعيد نفسه مشكله. نحن البشر بننسى، بنرجع بنجدد، ومشاكلنا الكوميديا بتنبع من المشاكل. من ضمن انه الكوميديا هي بتنبع من المشاكل. يعني ما رح نروح على سويسرا في كهرباء في مي وحياتهم طبيعي، ما فيك تضحكي على الاشياء، تضحكي على وجعك لتقدري تتقبلي وجعك. طيب علي، اليوم بظل الوجود كثير من صناع المحتوى، في كثير ناس مثلا ممكن تسرق افكار غيرها لحتى هي تعمل محتوى. صارت معك انت شي مره حدا يسرق لك محتواك؟ ايه كثير بتصير. هي مش سرقه فكره معينه وبيغيرها، ولكن انا بضلني اقول لهم انه الطريقه هي الصح. يعني انا بقول المسرح، في المسرح المعروف، يعني في مسرح شعبي كثير اسمه المسرح الشعبي، ولكن كل حدا اشتغلوا على طريقته. حتى الفكره اذا بدها تكون مسروقه بدها يعني تعرف تشغلها لحتى توصل لقلوب الناس. فبقول انه يسرقوا صحتين على قلبهم، بس يعرفوا يوصلوها مثل ما انا عم وصلها. بتقول عن حالك لست الوحيد لكنك الافضل؟ لا يا عمي، لا لست الوحيد ولا لكنني الافضل. انا شخص متطلع بهدفي، عم روح ولا شو في يطور من حالي عم طور، شو في اشتغل على حالي عم بعمل. في ناس احلى مني واقوى مني، انا واحد من هالناس. عندي هدف رايح له. من فتره كنت بالصين، ضلني اقول لهم انه شفت فيراري، سياره فيراري وبسكليت يعني واحد عليها، بس اثنيناتهم ما حدا عم يطلع بحدا، وانا جزء من هذا الشيء اللي كثير بحبه. هيدي الصوره وسعت لي خيالي، انه انت معك فيراري بس بفوكس على هدفك، واللي معه بسكلي بفوكس على هدفه، ما حدا يفوكس على هدف الثاني. كل واحد عنده هدف بالحياه، وانا عندي هدف متطلع بهدفي، واخر همي شو هدفك؟ حوالي. شو هدفك بالحياه؟ هدفي انه اكون ممثل ناجح بالشق المهني، وبالشق العاطفي انه كون عم اسس عائله، يكون عائله ناجحه، لانه انا بالنهايه شخص بالمجتمع يكون له اهميه. وثقافيا ومجتمعيا انا عم بشتغل من خلال المسرح ومن خلال الفن، والفن هو مرايه المجتمعات. بس انا بدي اتشكرك عن جد، برافو عليك انه ما نسيت الشيء العاطفي. برافو، حسبتها صح. الشق العاطفي نحن كبشر اذا فقدناه فقدنا انسانيتنا ومشاعرنا. قد ايه خطيبتك اخذه من قلبك؟ كتير اكيد، انه هي الشريك الحدا، وبالنهايه العلاقه منا علاقه تملكيه. هي بدك تبرمي على ارضيه مشتركه بينك بين الشريك بالحياه العاطفيه، وتقدري تلاقي اكيد في ثغرات، في قصص سلبيه كتير، حتلاقوا مشاكل، حتلاقي بس بدك تعرف انت كيف تدير، لانه في شخصين. يعني انت مثل ما انت عندك حريتك وكيانك وبتنام وبتاكل وبتشرب، في شخص تاني عنده نفس الهواجس الحياتيه. بدك تعرف تلاقي قصص متوافقه بين اثنين. ممكن نشوفكم بعدين انت وزوجتك المستقبليه، ممكن نشوفكم على السوشيال ميديا؟ لا زوجتي غير. لك ليش بعيده. هي يعني مش غيره هي شغلة بعيد كل البعد عن السوشيال ميديا. طيب هلا من خلال انا حكيك عم نشوف انه انت هدفك النجاح، ما هدفك الشهره، صح؟ الشهرة هي تحصيل حاصل، بس انت بتنجح بينك وبين حالك
هذا اهم شيء، انت تعبي الايجو تبع راسك، هذا اهم من الشهرة واهم من المصاري واهم من شيء ثاني. مين منافس على الاتحاد؟ ما في حدا منافسة، أنا أوقات في كتير ناس من المنافسين بيضحكوني بحب محتواهم، وأوقات ناس ما بحب محتواهم. طالما أنك ما بتحب الخصوصية، أنا رح فوت على الخصوصية. يلا فوتي. بدنا نسأل عن عمرك، برجك، شو؟ ما عندي مشكلة، عمري 29 سنة، حيصيروا 30 هلا الشهر الجاي، برج الميزان. أنا وحيد، ما عندي غير إخوة بنات. لو ما كنت اليوم صانع محتوى مشهور، شو كنت حتصير؟ أكيد لاعب فوتبول، كنت ألعب بارتكاز وجناح. لا جيب جوال، كنت جيب كتير جوال، بس إنه مش شغلتي، ماني الهداف. برافو. ماني راس حرب. كيف دعم الاهل لك طالما انك وحيد؟ هن بيحبوا هذا الشيء اللي انت عم تعمله على السوشيال ميديا، او هن وقفوا ضدك لا ما حدا وقف ضدي، انا من اولتي كنت اعرف، يعني انا كنت عامل ارضيه مشتركه بيني وبين اهلي، ما كنت هالشاب اللي في مشاكل بينه وبين اهله، بالعكس. هلا علي، مثل ما شفت انسان مثقف واعي، عندك كثير فلسفه بالحياه، بتزعل انه علي بس مهمته يضحكنا، انه نحن فينا نشوف جانب ثاني؟ بالعكس، كمان الضحك هو شيء اساسي، نحن لو ما بنضحك ما فينا نكفي بحياتنا نهائيا. اجمل شيء قادر تعمل شيء ثاني غير طبعا، اكيد كل شيء قادر اعمل شيء ثاني، بحترم انه، بس اوقات بزعل انه ما يشوفوا الجانب الثاني. شو اكثر تعليقات بتزعلك من المتابعين؟ هلا ما عليك تعليقات السوشيال ميديا ما كثير بآمن فيها، لانه ما بعرف ظروف الناس اللي قاعده ورا شاشه التليفون، وين بيكون قاعد، يمكن عم يتحمم، يمكن مطلقط هو خيو جاي يفشها فيي بيبعث لي مسبه. بتآمن بالحسد او بالعين؟ انا بكل الماورائيات اذا ما كانت علميه وحقيقيه ما بآمن فيها. علي هو ابن بعلبك، شو بيفرق ابن الريف عن ابن المدينه؟ بتحسي انه بعده عنده في عادات وتقاليد معينه. ابن المدينه همه انه اذا كان همه بزنس، بيشوف الاشياء من باب الشغل، نحن بعدنا بنشوفها من باب الحياه، انه الشغل هو تحصيل حاصل، وكل شيء مادي هو تحصيل حاصل، نحن المهم نكون مرتاحين. انا بقول لهم بعلبك الهرمل هي اكثر منطقه ناس بحبوا الحياه. شو اكثر صفه انت بتحبها ببعلبك ما لقيتها غير ببعلبك؟ الطيبه. طيبه؟ ايه في طيبه ببعلبك ما فيها بمحل بالكون. اكثر شيء ما حبيته مثلا ببيروت؟ ما بحب العجقه، انا بكره عجقه السير. بعلبك ما في عجقه سير؟ لا ما في عجقه. علي، انت عندك موهبه التقليد؟ ما بقلد أنا. ابدا ابدا ما بعرف اقلد، ما بصير.